برحب بحضراتكم مرة تانية مشاهدينا الكرام في صباح الخير يا مصر. ومصر كلها بتحتفي وتحتفل بالمشروع القومي الجديد، مشروع تنمية شرق بورسعيد، تنمية محور القناة اللي هيعود بإذن الله على مصر وأهلها بالخير اللي الكثير بينتظروه إن شاء الله بعد سنوات كانت صعبة علينا كلنا. مشاهدينا هنتكلم بنظرة تحليلية وتفصيلية عن هذا المشروع، عن أهميته، عن مكوناته، عن مستقبله، مع ست اللواء دكتور مصطفى كامل أستاذ العلوم السياسية محافظ بورسعيد الأسبق. أهلا بحضرتك معانا ومنورنا. أهلا وسهلا. في الحقيقة أنا عايزة أبتدي بداية غير تقليدية، يعني يمكن في البدايات بنقول أهمية المشروع، تقييمك للمشروع، لكن أنا في الحقيقة هاخد الجزء الثاني أو النصف الثاني من التايتل بتاع حضرتك محافظ بورسعيد الأسبق، وبالتأكيد هذا المشروع في نفسك الخاص ليه بريق خاص، ليه إحساس مختلف يمكن عننا كلنا كمحافظ لبورسعيد سابقا. سيادة اللواء، هذا المشروع بورسعيد قدر أنت شخصيا لهذا المشروع؟ الحقيقة يمكن هذا السؤال أنا بعتبره سؤال جامع مانع، ويمكن عشان نرد عليه هياخد وقت طويل جدا، لكن أنا سأوجز كلامي في نقاط محددة جدا نستطيع أن احنا نتحدث عن هذا المشروع. هذا المشروع هو مشروع قديم له فكره، تم التخطيط الاستراتيجي ليه منذ مدة، يعني بيتكون من عدة مراحل. المرحلة الأولانية وهي الأصعب تم تنفيذها وتم افتتاحها في 4 ديسمبر 2004. المرحلة الثانية اللي هو جرى تنفيذها بعد 2004 وحتى الآن، ثم المفروض هذا المشروع ينتهي في 22 سنة 22. مكوناته ضخمة جدا، لكن أهميته عندما نتحدث عن الأهمية الاستراتيجية لهذا المشروع نتحدث عنها عن 3 مستويات. المستوى الأول هو المستوى الدولي، والمستوى الثاني هو المستوى الإقليمي، والمستوى الثالث هو المستوى المحلي. عفوا سيادة اللواء، قبل هذه المستويات وقبل مكونات المشروع يمكن أنا كنت نفسي أسمع من سيادتك، حضرتك خدمت في بورسعيد كمحافظ ليها، فأكيد هذا المشروع في نفسك يحمل طابع مختلف حتى عننا. يعني حضرتك خدمت على هذه الأرض، كنت قريب من ناسها واهلها، من ارضها ومن خيرها، واكيد كان عندك حلم في هذا الوقت. حضرتك بتقول انه بدايه التفكير في المشروع او المرحله الاولى بدات من 2004. لا، ده افتتح وتم افتتاحها 2004. تم افتتاحه 2004 وده هنتكلم عنه. فكلمني عن احساسك الخاص، ده يهمني قوي. الاحساس الخاص هو احساس اي مصري الان عندما يرى سيادة اللواء كامل الوزير، اعتقد انه بقاله يمكن سنوات موجود في هذه المنطقه على وجه اليقين والدقه، وبيعمل وهو بينكر ذاته تماما. اتصور ان هو واحد متفرغ، ليس متفرغا لاسرته بل متفرغا لهذا المشروع لصالح هذا الوطن العزيز اللي ربنا سبحانه وتعالى حباه. هو الوطن الوحيد، الدولة القومية الوحيدة التي ذكرت في القرآن صراحة 5 مرات. فهذا المشروع على وجه الدقة، يعني الواحد كان بيتمنى لسبب بسيط قوي ان هذه المنطقة، لو حضرتك تتذكري اسمها منطقة سهل الطينة، منطقة ضرورة. خلي بال حضرتك من هذه التعابير والمصطلحات. طيب مرة تانية، منطقة سهل الطينة. سهل الطينة. سهل الطينة. سهل الطينة. او اللي هو ايه، بلوزة. أنا أول مرة أسمع المصطلحات دي. هي سميت بلوزة على فكرة، هو تطوير للفرع البيلوزي اللي هو كان بيتفرع الفرع الأخير من الأيمن الأخير من الدلتا النيل، اللي كانت بتوصل من القاهرة حاليا
حتى شرق بورسعيد. وبالتالي كانت كل الارض دي هي ارض صعبه جدا، لانها تكوينها كله كان ميه، ثم تم ردمها، يعني ردمت بواسطه الطبيعه، وبالتالي اصبح العمل فيها منتهى الصعوبه. ايوه، منتهى الصعوبه. وبالتالي عندما نرى هذا الانجاز الذي تم وهذا الانجاز الذي يتم حاليا الى نهايه المشروع المخطط، انا في اعتقادي ان احنا بنقول المصري على يعني بصوره عامه يتحكم في اي طبيعه بتقابله مهما كانت هذه الطبيعه. فعشان كده اما احنا نتناول الفكر العام بتاع التخطيط الجاري، اعتقد ان احنا يبقى لينا الشرف جدا ان احنا ننتمي الى هذه الارض اللي هباها الله سبحانه وتعالى وتجلى فيها. الله سبحانه وتعالى تجلى في منطقه سيناء، في الوادي المقدس طوى والبقعه المقدسه. وبالتالي لنا شرف الانتماء الى هذه المنطقه، لنا شرف ان نرى ان هذه المنطقه تكون نقطه الانطلاق السليمه للتنميه الشامله المصريه بالكامل. لنا الشرف ايضا ان تكون هذه المنطقه تسمى شرق بورسعيد، تنتمي الى بورسعيد التي انتميت اليها يوما ما لمده 9 سنوات كمحافظ. تمام. برضه يمكن مش عاوز اقول ايه تمنياتي ليها، لان هي مش لبورسعيد بس، وليست لقناه السويس فقط، وانما انا بقول انها ده المعبر الطبيعي جدا لاحداث التنميه الشامله لمصر. صحيح هو هينتهي على بعد زمني طويل شويه، يمكن استشعارنا بهذه التنميه هتكون مش بقول بطيئه، وانما هتمشي على مراحل، مع وضع في الاعتبار الظروف الصعبه التي تمر بها مصر سياسيا واقتصاديا واجتماعيا وحتى عسكريا وامنيا. يعني حاجه طبيعيه جدا. فعندما نرى هذا المنار الذي سينير لمصر تاريخه السليم لاحداث التنميه الشامله، انا في اعتقادي ان دي حاجه شرف ان انا يوما ما شاركت في هذا المشروع. هو باي حال من الاحوال هو تحدي زي ما ذكرت حضرتك، بالرغم من الظروف الاقتصاديه الاجتماعيه الصعبه والسياسيه اللي بتمر بيها مصر. بالظبط، يكون عندنا هذا الانجاز في خلال 8 شهور زي ما طبعا الرئيس السيسي صرح بذلك. اعتقد انه ده هيكون انجاز كبير. لكن على اي حال حضرتك قلت انه المشروع على 3 مراحل. بدايته كانت في 2004. انا بدأت ما قبل 2004 كمان قبل 2004 2008 و2009 يعني افتتاح المرحله الاولى كانت 4 ديسمبر 2004. احنا عايزين خلفيه عن بدايه التفكير وبدايه المشروع كانت ازاي ست اللواء. عشان نتناول هذا التحليل لابد ان انا اقول ما هو اهميه المشروع. صحيح. اهميه المشروع ان هو بيتمشى مع اتجاهات تطور استراتيجيات النقل البحري. وخلي بالك اللي هي ماشيه في اتجاهين. الاتجاه الاول وهو بناء حاملات الحاويات العملاقه. ايوه. والاتجاه الثاني هو انك انت طالما ان انت تعملي حاويات عملاقه لابد ان يكون فيها فبور، المفروض ان يبقى فيه موانئ محوريه. ويمكن لو كان سياده الفريق منيش يمكن منذ عده شهور قال ان احنا بنحتفل بمرور اكبر حاويات في قناه السويس، كانت تحمل صحيح 18,000. صحيح 18,000 حاويه. 18 يعني شوفي هذا الرقم. هذه الحاويات الناقلات الحاويات هتتعاظم ويتم اكبر لوصولا الى 20 الى 22,000 حاويه. وبالتالي هذه القناه وهذا المشروع بيتمشى مع هذا الفكر تطوير ناقلات او حاملات الحاويات العملاقه. النقطه الثانيه ان انت لابد ان انت تتمشي كمان عالميا، ان انت تتمشي وتعملي هبور، تعملي ميناء محوري اللي هو ميناء شرق بورسعيد. ليه؟ لان
هذه الناقله العملاقه مش هتمر بقى على كل الموانئ وهتسيب لا، هي هتمر على، من وجهه نظري الشخصيه، وده يمكن كان احد العروض اللي كان انا بعرضها سنه 2004 اثناء الافتتاح، ان هيكون في ميناء محوري في شرق اسيا، والميناء المحوري الثاني في صلاله، الميناء المحوري الثالث الذي لا غنى عنه على الاطلاق هو ميناء شرق بورسعيد، الميناء الرابع سيكون في منطقه المحيط، المنطقه المسطح المائي المحيط باسبانيا. ازاي؟ ده الخط الملاحه الدولي الطبيعي. لا يمكن ان هذه الحامله العملاقه هتمر على كل الموانئ، لا، هي هتيجي هتفرغ في ميناء محوري، ثم تاتي بعد ذلك الحاملات المتوسطه والصغيره تاخذ لكل دوله بتاعتها من هذا الميناء المحوري. فاذا لم يتم هذا المشروع بهذه الصوره نحن فقدنا الميزه التنافسيه الضخمه جدا لقناه السويس. صحيح كده ببساطه جدا. فانا شاركت البعد الدولي والاقليمي مع المحلي. صحيح. اذا لم يتم هذا المشروع اذا انت فقدت الميزه النسبيه التنافسيه لقناه السويس، وفقدت ميزه وهبك الله اياها. بالظبط. موقع خطير، الموقع الاستراتيجي الرهيب بتاع مصر يعني. النقطه نمره 2، اما اجي نتكلم بقى المرحله الاولانيه اللي احنا نتحدث عنها والمرحله القائمه، اولا المشروع بيتكون من 3 عناصر رئيسيه. اتفضل يا فندم. العنصر الرئيسي الاول وهو زي ما نتحدث عنه اللي هو انشاء الميناء المحوري لشرق بورسعيد الذي تم افتتاح المرحله الاولى منه يوم 4 ديسمبر 2004. وده مساحته 35 كيلو. 35 كيلو بيتكون من الميناء كمجرى ملاحي، ثم المنطقه الاداريه اللي هتدير هذا الموقع، ثم كمان ساحه الحاويات اللي انت هتنزلي تفرغي فيها الحاويات او تحملي منها الحاويات، ثم هناك الظهير البري الذي يدخل ضمن الميناء، مش اللي بره، لا، الميناء 35 كيلو. 8 كيلو منهم هيكون ده المجرى الملاحي والارصفه والمنشآت الاداريه والى اخره. ثم في 27 كيلو متر مربع ده هيكون المنطقه اللوجستيه التي يتم اعدادها الان. ايوه تمام كده. ايه ماذا تم في هذه المرحله؟ اولا تم شق قناة جديدة تسمى بشرق التفريعة. ودي اللي انا كنت بقول ما يصحش ان انا اقول شرق التفريعة كده، لا، لازم اقول انها دي شرق بورسعيد. ميناء شرق بورسعيد يعني. والقناة الملاحية الجديدة بدل ما نقول شرق التفريعة يعني، لا، ده قناة ملاحية بتاعت شرق بورسعيد، ودي طولها 35 كيلو ونص، يعني تساوي ما تم حفره من البلاح الى الوصلة. النقطة الثانية، عشان تدخلي السفن على الميناء لابد ان انت تعملي قناة ملاحية خاصة بالميناء اللي هي هيبقى فيها نقطة وصلة كده عشان تدخليها عدلة يعني. هذه القناة الجديدة الملاحية دي 15 كيلو ونص، يبقى انت بتتكلمي في 50 كيلو متر تم حفره. لكن عشان برضه ما اقولش الحامله العملاقه دي جايه من البحر المتوسط مثلا وعاوزه ترجع من البحر المتوسط ما تنزلش جنوبا تحت. فاحنا بنعمل دايره دوران زي اليوتيرن اللي هو دايره دي قطرها 1.3 كيلو متر. لكن الاهم ان انت عملت الارصفه بتاعت المرحله الاولى من الارصفه اللي هي كان طولها 1.2 كيلو، عملت ساحة الحاويات بعرض 500 متر إلى 600 ألف متر مربع موجود في هذه المنطقة. وكنا متوقعين ان احنا ناخد او نتعامل في السنة الاولى ان احنا نتعامل مع 600 ألف حاوية في السنة الاولى. لكن فوجئنا ان احنا بنتعامل مع 1.2 مليون حاوية في السنة الاولى. النقطة نمرة 3، لابد ان انت تعملي حاجز الامواج.
النقطة نمرة 4 اللي هتعمل لي برج الإرشاد. النقطة نمرة 5 تعمل لي المباني اللوجستية اللي هتدير. النقطة نمرة 6 لازم يعني تجيبي يعني أوناش عملاقة وأوناش متوسطة. والنقطة نمرة 5 لابد أن أنت تتعاقد مع أحد الشركات العالمية التي تديره. كل ده تم التفكير فيه سيادة اللواء؟ مش تم تنفيذه. ده في المرحلة الأولى. كل ده لسه بنتكلم في المرحلة الأولى؟ أيوه، ده اللي احنا ده يعني كده يعني. احنا لسه بنتكلم. طريق ممهد جدا يعني باللي حضرتك بتذكره ده. أيوه، ده طريق ممهد. عشان كده أقول والقول الحق لله سبحانه وتعالى. إن احنا من 25 يناير حتى الآن مر على مصر 8 حكومات. لا يوجد حكومة واحدة إلا ما تفكر أن تكون نقطة البدء السليمة لتنمية المحور وتنمية مصر كلها من شارع بورسعيد. صحيح. حاجة طبيعية. لكن الأهم أن أنت زودت هذه المنطقة بالمرافق التحتية كلها. عملت الطريق الشرياني، عملت الطريق الفرعي، عملت خط السكة الحديد اللي هي بيربط بخط السكة الحديد العريش الأنطرة. كل ما خط المياه، خط الصرف الصحي، الكهرباء، المواصلات، الاتصالات، كل البنية التحتية موجودة. تمام. كل البنية التحتية موجودة. لكن وبناء عليه ايوه اللي هيتم في الوقت الحالي يا فندم، المكون الحالي ايه؟ الوقت الحالي ان احنا يعني اتصور سيادة اللواء كامل الوزير يعني بيتكلم على المناطق الصناعية والمناطق اللوجستية. عشان كده انت بتتكلم على المكون الثاني. المكون الثاني هيكون المنطقة الصناعية، ودي كان كوامها 87.5 كيلو متر مربع. أيوة. ما سيتم تنفيذ اليوم اللي هو ال 40 كيلو متر مربع، يعني حوالي يعني رقم ضخم جدا بالامتار. 40 كيلو متر مربع دي هتكون المنطقة الصناعية. ايوه. المنطقة الصناعية يعني انا هدي مثل بسيط جدا ابسط. يعني لو تم انشاء مصنع واحد وليكن لاحد مصانع السيارات في اليابان. تمام. وليكن مش عايزين نسمي عشان اعتقد ان يبقى بندي اعلان لحد يعني. تصوري انك انت من اليابان عشان تنزل افريقيا او تنزل منطقة الشرق الاوسط بتاخد قد ايه وقت؟ بتاخد قد ايه وقت؟ وقت كبير طبعا. وقت طويل، يعني يقال من 2 إلى 4. ده غير المصاريف والجمارك والمصاريف. تصوري هذه المنطقة او لما يكون فيها المصنع، هذا المصنع بتاع السيارات وموجود في شارع بورسعيد، هيكون توزيعه الافريقي في قد ايه وتوزيعه لمنطقة الشرق في ايام. اذا انت عظمتي العائد او الفايدة من هذا المصنع. يعني هذا المصنع هيكون له عائد ضخم جدا. يعني وفر جهد، وفر زمن، وفر تكلفة. يعني كل هذه الشركة اليابانية مثلا فرع ليها هنا موجود. ده انا بتكلم على حاجة واحدة يعني. تصوري بقى انت لما تكون المصانع الضخمة والعملاقة موجودة في هذه المساحة اللي هي بتزيد عن هي بالتحديد 42 كيلو متر ونص بيتم النهارده. تصور لما يكون في هذه يعني هذه المصانع العملاقة قد ايه قوة العمل التي ممكن، قوة العمل المصرية التي يمكن العمل في هذه المنطقة. ما مدى مشاركة هذه المصانع في حل مشكلة البطالة الضخمة جدا اللي احنا وصلت حوالي 13% تقريبا. لكن الأهم هو مدى مشاركة هذه المنطقة في تعظيم الناتج القومي الإجمالي لمصر. مدى مشاركة هذه المنطقة في رفع مستويات المعيشة للأسر المصرية. تمام. إذا احنا بنتكلم في موضوع آخر. وخلي بالك ان احنا محور قناة السويس
بيتكون من شرق بورسعيد، بيتكون من اسماعيليه وادي التكنولوجيا، بيتكون من السويس. احنا بنتكلم بس على شرق بورسعيد. طب انا هلقط منك خيط الاسره المصريه اللي حضرتك كنت بتتكلم عنه دلوقتي. معايا تليفون دكتور فخري الفقي، استاذ الاقتصاد والعلوم السياسيه والخبير السابق في صندوق النقد الدولي. وبما انك استاذ في الاقتصاد دكتور فخري، فبالتاكيد هيهمني اعرف العائد الاقتصادي لهذا المشروع الضخم هيعود بالنفع امتى وبقد ايه على مصر والمصريين. صباح الخير اولا. اهلا بيك، صباح النور، شرفتنا. محافظ. فيما يتعلق بالنسبه لمشروع ميناء شرق التفريعه او ميناء شرق بورسعيد، ده يعتبر من الناحيه الاقتصاديه اضافه للاقتصاد المصري من عده زوايا وعده جوانب. الجانب الاول زي ما اشار سياده المحافظ في قيمه مضافه. النهارده لما انا اعمل مشروعات في ميناء شرق بورسعيد، صناعات تجميع سيارات وقصر وكيميكال، هذه يعني مشروعات تجميع سيارات وقصر كيميكال وغيرها من المشروعات، لا شك ان احنا معناها في قيمه مضافه. يعني لما تيجي الكونتينر فيه اجزاء مكونات السياره وتيجي تتجمع عندي هنا، انا بعمل قيمه مضافه. ده نمره واحد. يعني الناتج المحلي هيساهم في زياده معدلات النمو في الناتج المحلي. الحاجه الثانيه ان انا بوفر فرص عمل لاولادنا هنا في مصر، ولذلك من المهم هنا ان اولادنا يكونوا جاهزين، متعلمين كويس، متدربين كويس، بحيث ان احنا المستثمر الاجنبي لما يجي لا يجد صعوبه في الحصول او انه يكون عنده عماله مصريه متوفره مدربه مؤهله ومنضبطه. الحاجه الثالثه وهي انه هيدر على مصر نقد اجنبي احنا في امس الحاجه اليه. صحيح. ولذلك النهارده لما اجد انه ده بيساهم في انه بيزود احتياطي من النقد الاجنبي، طبعا اضافه الى قناه السويس واضافه الى التحويلات المصريين واضافه الى السياحه وخلافه، الا انه شرق التفريعه سوف يكون من ضمن المصبات التي تصب النقد الاجنبي في شرايين الاقتصاد المصري، ويزود لي الاحتياطي لدى البنك المركزي اللي يدعم لي قيمه العمله المصريه مقابل الدولار والعملات الاجنبيه الاخرى. هنا كمان انه ده يعني كمشروع يبقى فيه ضرائب لميزانيه الدوله. ده بيزود يعني ويقلل لي يزود لي الايراد غير الضريبي والضريبي كمان لانه هيتاخد عليه ضريبه. في نفس الوقت ده مشروع مملوك للدوله، جانب كبير منه مملوك للدوله، بالتالي ده بيصب في الخطه العامه للدوله. كمان ده بيثقل مهارات المصريين، وبالتالي اعتقد انه دي تعتبر من مشروعات البنيه التحتيه اللي العائد منها يبقى متدرج وعلى فترات يعني تبقى في الاجل المتوسط والاجل الطويل، مش هنتك على زر نلاقي كل حاجه يعني برضه يبقى في آنيا وفي الحال. اشكرك انك وضحت الصوره دي دكتور فخري. فكره انه هذه من المشروعات يعني العائد منها ياتي بعد فترات متوسطه او طويله، لانه الجزئيه دي في الحقيقه ناس كتير بيكون سقف الطموحات عندها عالي. هو مش عيب، لكن لازم نتعامل مع الواقع انه هذه المشروعات كخبير اقتصادي زي حضرتك بيقول لنا متى سيعود النفع على المصريين من هذه المشروعات. اتفضل يا فندم. حاجه ثانيه انه المشروع ده هيبقى متعدد الانشطه، هيبقى في منطقه صناعيه، في ظهير وعمراني يعني سكني وعمراني، بكافه الخدمات. برضه ده هياخد وقت علشان يبقى عندي نقدر نتاكد يعني مليون نسمه من سكان مصر اللي بيزيدوا بمعدلات كبيره جدا. كل سنه بنزيد ب 2.5 مليون، ده غير مسبوق بالمره يعني. لكن على اي الاحوال القضيه السكانيه دي قضيه اخرى يعني لن نتحدث عليها دلوقتي، لكن في زياده سكانيه المفروض
الى الهيئه الجديده اللي هي هيئه تطوير ميناء، هيئه تطوير محور قناه السويس كله، ابتداء من شمال غرب خليج السويس مرورا بالاسماعيليه اللي هو وادي التكنولوجي بالاسماعيلية، وانتهاء باللي بيحصل دلوقتي في شرق التفريعه او ميناء شرق بورسعيد. اعتقد انه البدايه في الانطلاق هتبقى من فوق من عند بورسعيد في شرق بورسعيد بالميناء. هو ميناء قديم يعني موجود بالفعل، لكن احنا تطويره دلوقتي علشان يعني نعمقه زي ما عمقنا قناه السويس وبقت مزدوجه واصبح شكلها يعني بشكلها الجديد قناه السويس. الان الاوان ان احنا بقى بعد ما خلصنا قناه السويس بشكلها الجديد ان احنا بقى على شاطئي القناه حاجه ثانيه، وهي فيما يتعلق بمزارع سمكيه، ايضا فيما يتعلق بمناطق يعني هو لوجستيه، مراكز لوجستيه وحفر نفق للسيارات، عشان مش هقدر انمي شرق بورسعيد الا لما يكون في نفق. انا النفق الوحيد اللي عندي هو نفق الشهيد احمد اللي هو في ناحيه اللي هو في السويس، لكن انا محتاج نفق اخر في 6 انفاق المفروض هتحفظ غير نفق الشهيد احمد حمدي، 3 في بورسعيد و3 في الاسماعيليه. هنبدا بالنفق لانه مش ممكن ان احنا يعني المعديات مش هتقدر على انه نعبر من غرب القناه الى شرق القناه عشان شرق التفريع. يبقى المفروض هي من ضمن الحاجات المهمه اللي هتتعمل بالفعل اللي هو نفق يربط ما بين شرقي شرق القناه وغرب القناه في بورسعيد، ولذلك ده مهم جدا. يبقى عندي منطقه صناعيه، منطقه عمرانيه، منطقه مزارع سمكيه، طبعا الى جانب المركز اللوجستي اللي هو تداول الحاويات. وانت عندك اكبر شركه عالميه مصريه عالميه اللي هي شركه الحاويات بورسعيد، دي شركه مصريه صحيح. وفي نفس الوقت يعني في شراكه مع شركه نفسك مالتي ناشونال، دي شركه عابره للقارات من اكبر الشركات في تشغيل وتداول الحاويات. يبقى اذا عندي الشركه القابله للحاويات واهم شركه فيها تبع شركه بورسعيد للحاويات. شرطه بنحط لها شرطه كده نفسك اللي هي الشركه العالميه عابره للقارات، دي موجوده من فتره طويله. وبالتالي اعتقد انه يبقى المركز اللوجستي النهارده تطوير هذا الميناء كان يعني عدم تطويره كان بيعوق حركه تدفق السفن والناقلات من بورسعيد الى بطول قناه السويس الى ان تصل الى السويس، بتعوق الحركه. لكن تعميق الميناء وتطويره ويعني حفر نفق الى جانب هذا التطوير المهم والتحديث المهم لهذا الميناء ده بالتاكيد انطلاقه كويسه. طبعا المشروعات الصغيره والمتوسطه اللي لما نتكلم البعض يرى بانه ده المشروعات الصغيره والمتوسطه قادمه جايه، لازم اعمل البنيه التحتيه بتاعتي الاول. صح. انا جهزت قناه السويس بالفعل، قناه السويس هتطور لي بتقليل التكلفه، هي نفسها تطور لي التجاره، حركه التجاره. مفهوم. هتكون عامل مساعد في تطوير التجاره، وكمان تطوير التجاره هيزود الحصيله بتاعتي. اذا من ناحيتين لها اثر متبادل. هي منظومه متكامله. دكتور الفقي، انا بشكرك جدا استاذ الاقتصاد بكليه الاقتصاد، انا بشكرك جدا جدا على هذه المداخله. بعود لحضرتك مره ثانيه يا سياده اللواء، ليك اي تعقيب على ما قاله؟ هو طبعا بتحدث واحنا كنا هنتكلم في المراحل القادمه. اتفضل. لكن بس انا اود ان انا اقول شركه الحاويات المصريه لا تتعامل في ميناء شرق بورسعيد، وانما تتعامل في ميناء غرب بورسعيد، وهي ليها الميناء بتاع غرب بورسعيد كله، فهي لا تختص بشرق بورسعيد على الاطلاق. النقطه الثانيه هو سيادته اشار الى ضروره النفق، لان في 3 انفاق، في نفقين للسيارات وفي نفق للسكه الحديد بيتم تنفيذهم يعني او تم التخطيط ليهم. النقطه نمره 3 عشان ان انا المشروع ده يتم استكماله، وانت شايفه الترافيكس كله اللي موجود في سواء في على مستوى جميع المحاور الطرق الرئيسيه لمصر بالكامل، لابد ان احنا نعمل الطريق اللي هو القاهره بورسعيد
لابد ان احنا نعمله طريق حر، وهو بيتم الان في مراحله الاخيره. تمام. ناقص بس الوصله ما بين الانطره غرب وبورسعيد، وهي بيتم النهارده على قدم وساق، ولابد ان هو يتم. النقطه نمره 3 وهي الاهم، 4 اسف وهي الاهم، في طريق اسمه الطريق الدولي الساحلي. ده بيبدا من السلبون نهايه الى يعني لغايه لغايه العريش. وهذا الطريق لابد، الطريق فيه يعني اتصور ان انا مشيت فيه كتير جدا، ان في اجزاء منهاره لابد ان احنا نسرع في صيانتها ونسرع في استعاده حالتها. كل ده بيخدم على المشروع. وضع طبيعي بالظبط. فاحنا كنا بنتحدث عن المينا، الحته صغيره جدا 35 كيلو. اتفضل. عاوز اقول ان انا اديت مثل على احد المصانع. طيب تعالى ندي مثل اخر او مثلين عشان بس نستكمل الفكر العام بتاع المشروع. انا اعرف ان الوقت بدا يعني يداهمنا شويه. لو احنا شفنا ان احنا نعمل محطه تموين سخن على راس بورسعيد، على راس شرق بورسعيد، لو احنا نعرف ان لا يوجد في المنطقه على الاطلاق منطقه تموين سخن سوى في جبل طارق وصولا الى صلاله. محطه تموين سفن. يعني ايه تموين سفن؟ ايوه. يعني انت بتدي الشؤون الاداريه اللوجستيه كلها للسفينه، سواء وقود، ميه، اكل، تصليح، شرب، لو في كل ما انت عاوز تشوفه، يعني خدمه السفينه، خدمه الاداريات بتاعت السفينه محتاجاها. يعني انت لو شفت النهارده عشان التطوير استراتيجيه النقل البحري، لو شفنا ان مثلا السفينه العملاقه الكبيره الحامله العملاقه بتشيل معاها وقودها، عشان لو في وسط السكه كده لازم تعيد من مره اخرى. لو هي هتتنازل عن الوقود ده، يبقى هتحط مكان هذا الوقود حاويات اخرى. يعني بتعظم الحموله بتاعتها. دي القيمه المضافه اللي كان دكتور فخري بيتكلم عنها. مثلا انك انت عدد السفن الحاليه التي تمر من قناه السويس 53 سفينه يوم. 53 سفينه يوم. لو كل سفينه دي اتمولت بمليون، ده مشروع لوحده. مشروع ده انا بدي كده. طب تعالوا ندي مشروع اخر. لا يوجد على الشاطئ الجنوبي للبحر المتوسط اي منطقه كمارينا لليخوت. مفيش غير في عسقلان في اسرائيل وصولا الى خليج سيرت في تونس. لا يوجد. طب انت النهارده من غير ما يعني لا يوجد في بورسعيد اي مكان، يعني ما فيش مارينا يخوت، ولكن كل سنه كان هناك مهرجان لليخوت الدوليه بيجي بورسعيد. فانت كمان لو عملت هذه المارينا، تصوري حجم بلاش حجم اللي هيجي لك، لا حجم اللي هيتخذ من هذا كمنطقه تمركز. تعلموا مثلا في شمال اوروبا كلها مناطق متجمده، وبالتالي هذه اليخوت الصغيره لا يمكن انها تتحرك في ظل هذا التجمد. طب تعالي، هل هناك اي مياه متجمده في جنوب البحر المتوسط؟ فانت ممكن جدا انك انت يعني يجي لك الناس هنا، ويجي لك بقى الطيارات، ويجي لك الناس عشان تاخد الخطط وتعمل السياحه اليخوت. طب هل يمكن ان احنا نطور مطار بورسعيد الاصلي؟ هل يمكن ايضا ان احنا ننشئ مطار مع الانفاق دي، مطار في وسط سيناء ضخم، مطار عالمي ضخم يستطيع ان هو يلبي طلبات المستثمرين اللي هو هيبقى رايح جاي وكده يعني. فهذا المشروع ببساطه برضه زي ما احنا بنتحدث عنه، نتحدث ايضا عن المنطقه الزراعيه. المنطقه الزراعيه في شارع بورسعيد، ودي 50,000 فدان. تم استصلاحهم بالكامل، بل بالعكس ده احد الروافد الرئيسيه لامداد مصانع السكر من البنجر في هذه المنطقه. يعني المصنع اللي هو بتاع اسكندريه بياتي الى بورسعيد عشان ياخد البنجر بتاعهم. تم انشاء 7 قرى نموذجيه في
في هذه المنطقة الزراعية لإيواء السائلة الذين يخدمون في المنطقة الزراعية وهكذا. طبعا هذه المنطقة كلها انت عملت قرية السلام. ايوه، قرية السلام اللي هي بتمتد من دمياط وتجري بين الشرقية والدقهلية وتصل إلى بورسعيد وإلى الإسماعيلية وصولا إلى العريش كده. فأنت النهاردة هتقدر تستصلحي 600,000 فدان في هذه المنطقة. معنى هذا الكلام أن أنت هذا المشروع ذات التعددية في الأنشطة زي ما قال سيادة الدكتور فخري، أنا في اعتقادي أن أنت هيبقى عندك منطقة صناعية، منطقة لوجستية، منطقة بحرية مينائية، مع المنطقة الزراعية، لكن المنطقة بقى اللي احنا بنتكلم عليها الكبيرة جدا اللي هي هتمتد ل 168 كيلو، ما الذي يمكن فعله على شاطئي القناة كده يعني. وده التخطيط اللي المفروض الناس تنتبه له الآن. عشان نستكمل هذا المشروع لابد ان احنا نفكر منذ الآن. انت عندك 3 مناطق تسمى المنطقة، منطقة اللي هي المدينة المليونية، واحدة في شارع بورسعيد، واحدة في الإسماعيلية، وواحدة أيضا في الجنوب. لابد ان انت يعني في وسط هذه الاعمال الشاقة جدا المجهولة جدا المتراكمة جدا لابد من التفكير في ان احنا نعمل. لكن الاهم هو مش بس ان انا نعمل المدينة كسكن، لا، لابد ان انا ابص لكل ملتزمات التنمية البشرية، سواء المدارس، سواء الاندية، الملاعب، المستشفيات الصحية، كل هذه الخدمات لابد من التوفير. اذا نحن ازاء مشروع ضخم جدا، مشروع قومي يمكن التفاف الشعب المصري كله حول هذا المشروع ذات هدف واحد هو التنمية الشاملة. أنا معايا تليفون وهرجع لحضرتك على فكرة إنه مشروع قومي، يعني هسأل حضرتك فيها سؤال، لكن معايا اتصال مع أستاذ مصطفى بكري رئيس تحرير جريدة الأسبوع ونائب البرلمان الجديد. أهلا بيك يا أستاذ مصطفى وصباح الخير عليك وألف مبروك. صباح الخير والله يبارك فيكي، وتحياتي للدكتور مصطفى. شكرا جزيلا. الحقيقة العقلية اللي بنحترمها ونقدرها في المجال العسكري او في المجال التنموي، واعتقد ان هو افضل من يتحدث عن ميناء شرق بورسعيد، لان بالتاكيد كان له دور في فتره سابقه عندما كان محافظا لبورسعيد في هذا الوقت. صحيح. استاذ مصطفى، يعني انا سعيده ان حضرتك معانا في مداخله، لانه كنائب ان شاء الله في البرلمان القادم واللي بيعول عليه الكثير امال عريضه فيما يتعلق بالقوانين والتشريعات، هذا المشروع الضخم الذي نحن بصدده الان علشان ينجح محتاج لتشريعات وقوانين جاذبه للاستثمار، قوانين ميسره، قوانين مرنه، يكون في قوانين يعني توازي هذا التفكير الضخم والتخطيط الضخم لمشروع عملاق مثل هذا. يعني اسمحي لي بدايه ان نؤكد ان التفكير الاستراتيجي للرئيس عبد الفتاح السيسي والذي بدأ مع بداية توليه للحكم في العام الماضي إنما كان يضع مثل هذه المشروعات القومية الكبرى التي يمكن بالفعل أن تحقق معدلات مرتفعة سواء في التنمية أو في الإجراءات والتسهيلات أو في المشروعات التي بالتأكيد هي كما هو مشروع حفر قناة السويس. يأتي الآن مشروع أيضا ميناء شرق بورسعيد، هذا المشروع الذي سيفتتح بداياته الرئيس عبد الفتاح السيسي او يضع البدايه الحقيقيه له، انما هو مشروع بالتاكيد ستكون له اثاره الايجابيه باختصار مرور السفن وتوجهها مباشره، اختصار حوالي 18 ساعه في اقامه مناطق صناعيه محدده، في توظيف هذه المناطق للتصدير مباشره. هذه القناة الجديدة التي سيتم حفرها في فترة أيضا محددة كما هي قناة السويس بطول حوالي 9.5 كيلو متر، إنما هي بالتأكيد كما أقول ستكون أيضا مؤشر مهم على أن مثل هذه المشروعات تمضي إلى الأمام. بالتأكيد مجلس النواب سيضع كل هذه الأمور موضع الاعتبار
وسيقدم مشاريع القوانين التي يمكن بالفعل أن تفتح الطريق أمام هذه المشروعات، تدفع باتجاه تحقيقها في أقرب وقت. البلد في مرحلة بالتأكيد تحتاج إلى توافق وطني وفق ما هو مطروح، ليس فقط في الإطار السياسي وإنما أيضا في الإطار التنموي، بما يحقق المشروعات التي استهدفها الرئيس منذ البداية وأعلن عنها، ومن بين هذا المشروع الذي أعلن عنه بعد افتتاح مشروع قناة السويس مباشرة. نعم أستاذ مصطفى، أنا أعلم يعني جيدا غيرتك الشديدة على الوطن وعلى أي مشروع قومي يحمل هذه الصفة القومية، ودايما بتساعد وبتساند وبتدعم في كل مواقفك لأي حالة ناجحة في المجتمع المصري الآن. أستاذ مصطفى، برأيك يعني ايه اللي ممكن يقلقك او يشعرك بخوف على هذا المشروع؟ يعني شفنا مثلا في مشروع قناة السويس الجديدة الكثير من المشككين، الكثير من المضللين في الحقيقة اللي اثاروا زوبعة حول هذا المشروع. هل انت قلق حيال هذا المشروع الجديد؟ دعينا نقول أن المشككين لهم رؤيتهم ولهم نهجهم ولهم أجندتهم التي بالتأكيد هي تتغاضى عن رؤية الحقيقة والحقائق. نرى أن من يقول أن الرئيس لم يقدم ما وعد به، ونسمع أيضا من يقول أننا يجب أن نلجأ إلى انتخابات رئاسية مبكرة لأن النظام قد فشل. كل هؤلاء نحن نعرف تماما أنهم إنما يخدمون مخطط الإخوان، وهم حلقة من حلقات هذا المخطط. بالتأكيد يعني ربما ما يحب في الناس هو أن يتطاول بعض الإعلاميين على مثل هذه المشروعات القومية الكبرى، أو يسعون إلى التشكيك فيها في محاولة أيضا لخدمة هذه المخططات التي تستهدف الدولة المصرية وتستهدف النظام الوطني. لكن الشعب المصري وصدقيني أستاذة نهى، وأنا يعني كنت في الانتخابات الأخيرة، كنا نرى الناس عندما تذهب الى صناديق الانتخاب بسطاء من المصريين صحيح يقولون لنا احنا رايحين ندي اصواتنا للسيسي. يقال لهم ان الرئيس السيسي ليس مرشحا في مجلس النواب، لكنهم كانوا يعنون هذه الكلمه. صحيح. سنقف مع من يقف مع الدوله المصريه في هذا الظرف التاريخي الان، اننا سندعم من يدعم المشروع الوطني للرئيس السيسي لاعاده بناء مؤسسات الدوله في المجال السياسي والاقتصادي والامني والعسكري، وبأيضا من يقف معه في عملية التنمية التي يضعها على جدول أعماله منذ اليوم الأول. الرئيس لا ينظر تحت قدميه، الرئيس ينظر إلى الأمام، إلى المستقبل، ومن ثم تأتي هذه المخططات والمشروعات القومية الكبرى، سواء في حصر مثل هذه المشروعات أو في 3200 كيلو متر يعني طرق بنية تحتية وإنشائية، أو في 1.5 مليون فدان يجري استصلاحهم زيادة الرقعة الزراعية التي لم تزد كثيرا منذ عهد محمد علي. كل ذلك يعطينا مؤشرا على النظرة الاستراتيجية للرئيس عبد الفتاح السيسي الذي يبني للمستقبل كما هو يبني للحاضر. صحيح. أستاذ مصطفى بكري، بشكرك جدا على هذه المداخلة، وألف مبروك مرة تانية، وإن شاء الله يعني تكون أيام قادمة فيها خير وتحمل بركة وخير كثير للمصريين. سيادة اللواء، هذا المشروع القومي مقومات نجاحه في الفترة الصعبة اللي بنمر بيها اقتصاديا وسياسيا واجتماعيا من وجهة نظرك هتكون انا عاوز اتكلم امنيا وامنيا طبعا، ده في المرتبه الاولى طبعا. انا بس عاوز اعلق على كلام الاستاذ مصطفى بكري الرصين جدا والمحترم جدا. اقول والقول الحق لله سبحانه وتعالى: كلما زاد التشكك كلما زاد اليقين، كلما زاد الشك، وبالتالي دعهم يتشككون ولا تذهب نفسك عليهم حسرات على الإطلاق، بالعكس كلما زاد الشك زاد اليقين. وده يمكن الناحية الإيمانية التي زرعها الله سبحانه وتعالى في نفوس الإنسان. يعني سيدنا إبراهيم عليه الصلاة والسلام تشكك كثيرا بالله عندما رأى كوكبا قال هذا ربي، عندما رأى القمر بازغا قال هذا ربي، ثم شاء الشمس
قال هذا ربي هذا أكبر. هذا التشكك وصلوا إلى اليقين. وكلما زاد الشك زاد اليقين، فهم يتشككون. عندما نتحدث عن الناحية الأمنية على وجه الخصوص، الناحية الأمنية لسيناء كاتجاه استراتيجي رئيسي جدا لمصر وسيظل كذلك طالما وجدت إسرائيل. ده من وجهة نظر الشخصية، مش وجهة نظر الدولة على الإطلاق. كلما يعني استطعنا أن نقول أن هذا الاتجاه الشمالي الشرقي سيظل هو الاتجاه الرئيسي لمصر. هذا طبيعي جدا. لكن في نفس التوقيت برضه لا أود أن أنا أشير إلى المؤامرات التي تتخذها القوى العالمية في سيناء في زرع الإرهاب الدولي، زرع الجماعات الإرهابية، أو حتى تمويل هذه الجماعات من القوى الإقليمية غير العربية، خاصة تركيا وإيران. صحيح. وإسرائيل طبعا المقام الأول يعني. سأقول أن الرافد التنموي سيشكل الجهد الأكبر في القضاء على الإرهاب تماما. تصوري أن أنت هو حائط الصد بالضبط. التنمية الحقيقية لهذه المنطقة بالإضافة إلى ما تم في المشروع القومي لتنمية سيناء بالكامل، أنا في اعتقادي هو الرافد الداعم الأمني الرئيسي وليس العسكري. يعني الحته بتاعت التنميه هي الاول، ده هتبطل الارهاب، مفيش بطاله. في مصالح دوليه كثيره جدا ستنشا في المناطق الصناعيه، سواء في شارع بورسعيد او في الاسماعيليه او في الجنوب في السويس، وبالتالي سيكون هناك تامين كامل دون ان يستشعر او دون ضغط على الانسان المصري على الاطلاق في هذه المنطقه على الاطلاق. وده يمكن انا بشوفه ان ده الجزء الاستراتيجي الاكبر العائد على مصر، بالاضافه الى العوائد الاقتصاديه اللي احنا بنتكلم عليها، الى العوائد الاجتماعيه اللي احنا تحدثنا عليها، الى العوائد السياسيه ايضا لم نتحدث عن العوائد السياسيه. هذا المشروع سيحدث توازن المكانه لمصر، توازن المكانه سواء الاقليميه او حتى زياده الثقل الدولي لمصر في النسق الدولي. لابد ان احنا نستشعر ان كلما زاد الناتج القومي لمصر كلما استطعتي ان انت تطوري القوات المسلحه الى جانب قوى الدوله الشامله، لكن مع التركيز الامني بتزيدي القوات المسلحه قوه التي تزيد هي بالتالي لمصر المنع والحماية الكاملة للأمن القومي المصري، بل أزعم والأمن الجماعي العربي. صحيح. يعني كل ما يكون عندك اقتصاد قوي هيكون طبعا عندك سياسة قوية. طبعا. تصنيف مصر السياسي والاقتصادي أكيد هيتغير، يعني طفرة. القوة أو المقدرة الاقتصادية للدولة هي القوة التي تتمحور حولها جميع القوى الأخرى، لأنك برضه متحكم في ممر مائي مهم. ده وضع طبيعي. انت لوحدك هتحميه، يعني انت بمشروعاتك وتعدد المصالح الدوليه اللي الدول الاخرى جايه تنشئ عندك في المنطقه اللوجستيه او المناطق الصناعيه او الاخره او المناطق السياحيه. صحيح. لا ننسى المناطق السياحيه اللي ستلعب دورا هاما. اذا احنا بس بنتكلم على لو احنا عملنا مدينه يخوت في بورسعيد. صحيح. لكن لو تعددت هذه المراين في العريش ثم بورسعيد ثم دمياط ثم الاسكندريه ثم السلوم، ما هو الوضع؟ يعني انت في شكل تاني. بس احنا متعجلين من نتائج هذه الاعمال الضخمه جدا. مثل هذه المشروعات القوميه لابد انها بتاخد 3 مراحل. المرحله الاولانيه هو المدى الزمني القريب، ثم المدى الزمني المتوسط، ثم المدى الزمني البعيد. لابد ال3 دول بيتداخلوا مع بعضهم وبيتفاعلوا مع بعضهم، وده بنسميه المدى الزمني الكلي. وبالتالي نعم نحن مضغوطون كشعب،
بالناحيه الاقتصاديه. حقيقه ما حدش يقدر ينكرها على الاطلاق، لكن لابد ان احنا نقول احنا مصر الشعب اللي ربنا سبحانه وتعالى ذكره في القران، ويعني بيتكلم على مدى زمن بعيد جدا اكثر. يعني يمكن زمن السياسية 7000 سنه بس. عن الناحيه الاقتصاديه، التمويل ايه؟ سيادة اللواء، هذا المشروع الضخم ناس كتير اتكلموا عن التمويل. يعني النهارده المناطق الصناعيه من سياتي هو اللي هيمول. التمويل انت النهارده بنتحدث عن اداره الموارد. طيب عفوا يا فندم، استاذنك بس ننتقل فورا ومباشر ل